السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم لمسة إبداع. اليوم بإذن الله رايحين نديروا الحلقة الثانية من سبسكرايب تاع المحترفين اللي تديروا في قناتك في المونتاج. اللي ما شافش الفيديو السابق كيفاش نحو الكروما من سبسكرايب ولا الجرين سكرين راح نخلي لها الرابط في الديسكريبشن بوكس، ويلا نبداو بدون إطالة. الفيديو تاع اليوم رايحين نهضروا على ساوند إفكت اللي هما راكم تشاهدوا فيهم. راح نخلي لكم الصوت تاعهم بالنسبه للناس اللي ما فهمونيش، ولا المؤثرات الصوتيه. ولكن قبل لا نبداو ما تنسوش الاشتراك بالقناه بالضغط على زر السبسكرايب الاحمر موجود تحت هذا الفيديو وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل جديد قناتي فور نزوله. يلا نبداو بدون طلع. اول حاجه رايحين تدخلوا لتطبيق كين ماستر، رايحين تدخلوا الى إضافة مشروع جديد. الحين تختاروا الحجم تاع الشاشة اللي يناسبكم، وتختاروا الصور ولا الفيديو اللي حابين ديروه. تضيفوا عليه البوطون تاع سبسكرايب اللي رانا درناه من قبل وزلنا منه الكوروما وراح تلقاو الرابط في الديسكريبشن بوكس اللي ما شافش كيفاش يخدموا. اول حاجه رايحين تروحوا لصوتي ولا الموسيقى، رايحين تلقاو ميوزك وساوند افكت، رايحين تضغطوا على ساوند افكت ورايحين تلقاو المؤثرات الصوتيه. بالنسبه للناس اللي ما فهمتش واش هي الساوند افكت راح نخلي لكم الصوت تاعو باش تفهموني، اللي هما باللغة العربية المؤثرات الصوتية. رايحين تختاروا مؤثر صوتي اللي يعجبكم. كاين يعني بزاف انواع تاع مؤثرات صوتية، كاين تاع الواتر، كاين تاع الفاكيومين، كاين يعني بزاف ياسر ساوند افكتس مؤثرات صوتية. رايحين تقوموا ب الضغط على المؤثرات الصوتية الخاصة به ورايحين تلقاوه بهذا الشكل. واللي بالنسبه للناس اللي ما همش منزلين ساوند افكت، فكين ماستر راه فيه ساوند افكت مجانا. كاين مجانيين وكاين اكيد مش مجانيين. ورايحين تضغطوا على كلمه تنزيل وديروا تثبيت الموارد، ومن بعد يقول لكم راه مثبت. على بالي دوكاتي كي قلت لكم راه مثبت، السؤال الاولاني اللي يجي في مخكم هو احنا وين نلقاو هذاك ساوند افكت؟ رايحين تلقاوه في المؤثرات الصوتيه خاصتي، رايحين تضغطوا عليه. عندكم ننصحكم انايا بساوند افكت ماوس كليك، يعني واسمها كي تكليك على الماوس تاعك واسمها لا سوري، الفأرة تاع الكمبيوتر كي تضغط عليها داك الصوت اللي تقدروا ديروه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.